شوية اللور. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير خاوتي. شراكم؟ لاباس؟ Bien. والله راه حبيت نقصر معاكم بهادو les vidéos على جال البارح قصرنا شوية مع خاوتنا، استفدنا معاهم. قلت الله في بالي نحط لهم هادو les vidéos باه يزيد تعم الفايده. الشتله تاع الجزائر خاوتي، toujours حنا كيقولوا الشتله تاع الجزائر، نقولوا الشتله تاع الجزائر والشتله تاع فرنسا تاع المروك والشتله تاع تونس هي شتله وحده. كيما حنايا الجزائرية والمغاربة والتوانسه، كي يقولنا في l'Europe كاع يقولوا علينا maghrébins. والله لما تنطق غير ما يعرف من انت، كاع يسمونا وخلاص maghrébins وخلاص. هكا المقارنة نتاعنا هم كاع تاع المغرب العربي. وشنو من بعد اللهجة تختلف، تاع الجزائر كشي يغني، تاع تونس كشي يغني، تاع المروك. نعاودوا له شوية اللور برك ونشوفوا خاوتي. هاد الجماعة هاي الطيحه تاع الصياده شحال واعره، راه يجري باش يصيد. شوف بلاصيو في الشبكة هنايا، شوف خالي كيفاش la bretelle 78. هذا الفيديو خويا شل عينيك، 78 يصيد بال filet. خويا العزيز، هذا غير عمي علي وعمي ميزاش اللي يعرفوا الحكمة هادي. عم يشمخوا في الارض شوية بالرايق، شوية حرايق شويه. الله يبارك. هيك هو يشمخ، عم التمويه شوية ما شويه. الله الله، قال كي يجوز مقنين يشوف يقول باكم يرعاول تما يحبط يخبطوه. شوف الله يبارك الصيادين تاعهم هادو كبار. هذا هو كبير، هذا يكون في عمره واحد 65 63 سنة ولا ماشي plus. شوف دخل عمي ميزاشي، والله ولا يشوف عمي ميزاشي وعمي علي، والله العظيم غير طيح لهم الدمعة، يتفكروا ايام صغرهم. الولد وغايس يا الغرام، هاو خبطوه. شوف شوف، ها بالطابلية يا حبيبي، تقول بروفيسور يا خو. حنا عندنا l'étudiant، هم عندهم بروفيسور. ها هاو قرب علو، ها هاي الشتلة، ها شوف الشتلة تاعو كش عاملها. يشوف هكذا يقول هذا اوروبي، لو خليه قد منه تقول mulet. ها بالي mulet انا هذاك مع الاول قال mulet. واش رايكم خاوتي؟ باك تقول هادو ما يعرفوش ولا الاخراني فيهم زايد في 1920. شو بيك؟ هاي في 78 هذا راهو قروم. تحبوا نتايا تقول ما يعرفش، او يعرف شتا تاع بلادهم، شتا تاع بلادهم جاية كي l'élégant. باك حنا نقولوا له l'élégant، هما على بالهم مش كاين. هاو دوك نروحوا الفيديو واحد اخر تاع الجزائر تاعنا تاع 1968 ولا 67، 5 سنين برك منين خرجت فرنسا خاوتي. دوك نروحوا عليه نحبسوا الفيديو ونولوا. هاو الفيديو ال deuxième هنا تاع الجزائر هنا 1967، 5 سنين ملي خرجت فرنسا برك. هاي تمشي الحالة هنا مواقنوني. هادو الباطيمات اللي يبانو منا على ال côté دوك يبانو تاع Duc des Cars، يعيطلهم Duc des Cars كيما سونلغاز. هادو الباطيمات هادو تاع Duc des Cars، طلع تاع Duc des Cars. انا واقنوني راهو تيف مازال ما بناوه مليح. هاو ال port d'Alger حاجة ما تبدلت. هادو الباطيمات اللي راكم تشوفوهم كيما شجر، هادو هما Duc des Cars، وهادو هما هاو ال palais de gouvernement قصر الحكومة. نقصروا شوية التاريخ ولا نمشوا شوية الحالة. والله زمان كانوا يجوزوا منه هكذا normal عادي، ما كان لا طريق مقطوعة، ما كان لا بروتوكول، كانوا دايرينها قطعه، والله العظيم غير لا قطعه. هابطين ناس تحبط من طاقاره تجي لهنايا، واللي طالع يطلع منا عادي، نساء رجال دراري يلعبوا بالون كاع، والله كانوا يلعبوا بالون. نجرو شوية خاوتي، راني retard شوية. هاي الدخلة التحتانيه، ها شعب جزائري، شعب يحب البالون، شعب عظيم. بكري يلعب بالون، عباك بالون هذا يعيطولو بالون سوناتراك، عباك ولا يتيرو بك عليه، يتيرو به عليك، والله العظيم غير يضربك بليغة ما يضربكش به بالسقله وما تكفيش. هذه يعيطوا لها باش شوية تاريخ بركا، هذه يعيطوا لها الجنينة، جنينة الساعة الزهريه، l'horloge florale. هذه تمثال هذا راح تاع نابليون، كانوا رافدينو في ما نشفالوش، mais انا نشفا واش ولات من بعد. هذه حومتي، واش عندي، واش لعبت فيها، واش لعبت فيها. دوك رجعوا فيه جرار وسنبوله وقمح ونجمه. ياكل الله يرحم الشهداء اللي ماتوا، الله يرحمهم. هذه toujours الجنينة هي، والله ما تبدل والو. هذا الحيط كنا دايرينو فيه les bois كاع، كنا نديرو الشجر هما les bois. جوزو شوية خاوتي. ثقيل شوية. تيليملي. يما على تيليملي pont du suicide. هاليك طاقاره، شوفوا خاوتي، ها استنى نعاود نولي يا خاوتي، سمحوا لي، سمحوا لي يا خاوتي. يا اي اي اي، انا في تيليملي. راك تشوفوا هادي خاوتي، تشوفوا هذيك ديور بيوضة، هذيك هي cité fonctionnaires. شفتوا الغابة هذيك؟ هذيك هي تاع الطاقاره. تما كان يسكن جلالي ميباني، الله يرحمه، من عميد التغريد، ربي يرحمه ان شاء الله. انا رانا في ال pont suicide، عين زبوجه الفوق. كانوا تيتاتا تيدوروا لتما، كانوا هنا تيتاتا شابين، والله شابين. مشوا GPRA، gouvernement provisoire. نزيدو نافونسيو شوية خاوتي، نلحقو المقام. والله ما على بالي وين جايين. هيا نافونسي برك خاوتي، سمحوا لي. راني نمشي ب 15 secondes، 10 secondes. شعب جزائري يموت على البالون، لكن او ميسي تاعنا قلع عليهم الله. شوف صغار مع الكبار، كبار مع صغار، النية ما كان لا موس، لا كاشيات، لا غبرة، لا والو. ياك ناس زمان كانوا ناس القومان، ناس الهزية، بصح شغالاتهم يفروهم في الغابة، والله ما تسمع بهم كاع. راه في الحومة تهضر معاها ما يرجعلكش. شوف فرحانين دراري صغار. دوك كيفاش يرحم باباك تفهم وليدك بلي كاين بالون، كاين زربوط، كاين les pouces، كاين رشيقة la marine، كاين رولمات. تجي تليفون و trottinette électrique. Salon B، يعني normalement salon B قبل ما يتبنى المقام الشهيد normalement. شاف الناس زاهية فرحانة، الوقت فيه بركة. عليك السيدة بالموندول، الله يبارك ما شاء الله. تشوفوا نافونسيو شوية خاوتي، وحتى نشوفوا هذاك هو normalement في السوق. هذه القصبة هذه واقيلا. روابيطة ولا عفسة هكذا، والله ما على بالي. تبان ليش ما بانتليش مليح، les repères راحولي. هذيك هي، هاي la rue Michelet، la روابيطة و la rue Berceau. شكون يعرفهم هادو les anciens؟ ان شاء الله لو كان ما مشى راحوا كاع ماليها. ها اودا، اودا موريس، اودا موريس، موريس اودا. هادي شوف كي تشوفوا الورد عرفوا باللي بدينا ندخلوا للسوق. واحد الورد صفر هكا شغل شبه الميموزا ولا les tulipes هادوك. هذا زمان ربيع بالك ولا زمان، والله ما على بالي واش من عام هذا. بصح هذا نحوس عليها، نقول لكم ان شاء الله باك ما يحبسوناش. انا والله يخبطوني على بالي. هادي انا نمشو، لازال ما بانتش الفيديو تاع زواوش هادي. شو البتيخ بتيكي خويا. شوف انا الحق ال marché بكري، قفة فارغة والجيب واليد في الجيب. الزوالي الجزائري زوالي. ها يا ça fait plaisir، والله ça fait plaisir. هادو يشوفوا روحهم يبكوا خو، هادو الناس اللي توراوهم بالك هما ما عندهم التصاور تاعهم كي كانوا صغار. ديك المقنين خاوتي، عليكم ديك المقنين قدام ال perroquet vert. عباك perroquet vert الاخراني يضرب 25 سنتيمتر بالزعكه. على كل حال ليك يبان قدامه عادي، ليك تاع المخشي المقنين تاع زمان. يا ليك ال vert de rang ما قدر لهمش، ليك vert de rang ما حبطوه. هاو ال vert de rang، نعاودو تشوفوها غير بالعقل خاوتي، نديروها بالباطئ ان شاء الله. شوف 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 المقنين، شوف صدرو ليك البيوضيه، ليك ما كان لك حلا والو، ليك احمر احمر. على كل حال ما غلطوش فيها. يقولوا زمان كاع يا كل حال الماكلة والتيفاف، التيفاف كان يدير 20 متر في الطوش بيك زمان الخير. شتا تعبزو يخرج الماء منه شغل كابوس تاع الماء، يمحينك يعميك يطرشك يبزق عليك يا خويا. هذه هي. وكاين فيديو، كاين فيديو تاع صبر تشوف فيديو. كاين هذا الفيديو كاين تاع يا ربي الباجي الله يرحمه، ليك المقنين هذا يبان femelle ولا mâle verti. والله راه واقيلا هادو بلا ما يهضروا عليهم. شوف قد بدنا والله. او في كاجا espagnol، الله يبارك لك، يا mâle يا femelle. شوف شوف شو ال gabarit تاعو. على كل حال cage صغيره، بصح والله ال gabarit خشان خشان، كانوا خشان الله يبارك وطواله. يعني برك تشوفهم مدور يبان لك، بصح والله قدام غير خشين الله يبارك، وماهوش قصير. هذا تاع 7 سنتيمتر، 8 سنتيمتر. هذه ما دخلتليش في راسي انايا. على كل حال اللي حكيت عليهم واللي حكاو لي عليهم قال لك والله غير كبار، والله غير كبار، يعني كبار ما باش كبار، mais كانوا يقولوا شلخه كبير، كانوا يعيطوا بلارج، كانوا يعيطوا غراب، واحد يعيطوا جحمومه. déjà اسماء تاعهم تخاف، بوراس، جحمومه، زرزور، الله اعلم. هذه هي. هاوليك هاو يتعلق لتما لك ال barreau يكسرو خو ياك، والله اعلم، بالك mâle ولا femelle، والله اعلم. هذه هي خوتي، السلام عليكم ورحمة الله. كاينه حاجه، والله كاين تصاور تاع الناس تاع مقانن اللي نهضروا عليهم، مصورين، داروا لهم souvenir قبل ما يموتوا، يعني في les années 80، 83، 85. شفتهم على كل، كانت عندي الفرصة باش نشوفهم. والله مقانن شابين وكبار وجايين كاع بيوضه والحمر ونقيين وماشي مضروبين بالكحل بزاف، بصح عندهم ال marron تاع ظهرهم قاصح، جاب ربي هذيك هي الميزه. وشنو صدرهم بيض بيض، ما تقدرش t'imaginer، والله غير تلج. هكاك في التصاور راه يبانو شغل تلج، والله اعلم. هذه هي خاوتي، ان شاء الله يفيدكم الفيديو هذا. في ملتقى ان شاء الله، ولا ضربوا لنا la chaîne normal عادي نعاودوها، ماناش نشاركوا بزاف حنا normal، ماشي chaîne تاع خدمة ولا chaîne تاع تجارة ولا عادي. السلام عليكم ورحمة الله.